السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة لكم أحبابي في الدرس 439 من رسم المناظر الطبيعية أو تعليم رسم المناظر الطبيعية. في البداية تخطيط المنظر فيه جبال، فيه بحيرة، وفيه أشجار متنوع. تخطيط بقلم الفحم. مقياس اللوحة 50 سنتيمتر على 34. شوفوا عملية التخطيط والمساحة اللي تركت في السماء والبحيرة لتحت والعناصر الأخرى اللي فيها الجبال والأشجار. دائما كنلعب على خط الأفق في المنظر الطبيعي، وكندير الجبال في مستوى خط الأفق. بعد ما خططت كيف ما شفتوا، غنبدا بتلوين السماء بفرشاة المروحة واللون الازرق والابيض والبنفسجي والاسود. شوفوا هاد الدرجه ديال اللون ممكن نحققوها باربعه الوان. اعيد: اللون الابيض واللون الازرق والبنفسجي والاسود. حتى الاسود راه كاين في هاد اللون، رغم ان اللون كيبان فاتح. ولاحظوا كندرج اللون الفوق لتحت كيبان شيئا ما قوي، ولكن مني غادي نحاول ندير الطلاء بالفرشاة العريضة غتشوفوا كيفاش غينسجم اللون الفوق مع التحت، وغيولي طبقة واحدة، لأن اللون مني كينشف يأخذ من بعضه البعض. أنا ما درتش شي طبقة قوية، ولكن كاين اختلاف بسيط ما بين الفوق والتحت. المهم الآن غنبدا في توزيع لون السحب. هذا لون زيتي، يعني الأسود والأصفر، وضفت ليه الأبيض، وحتى اللون ديال السماء راه ضفتو لهذا اللون باش يعطيني هاد الدرجه. لاحظوا كيفاش وزعت الالوان. غنبدا نلعب بالفرشاة، يعني خربشات كيف ما كتشوفوا، كبعض الحركات العشوائيه ولكن بسرعه بفرشاة الانجولو. درت ثلاثه الالوان: اللون الاول زيتي كيف ما قلت، الاصفر والاسود والابيض. حاولت نفتحه ونضيف ليه الازرق على الجهه اليسرى، والتحت ضفت الاصفر مره اخرى والاحمر. ولاحظوا التنوع اللوني اللي كاين في السحب. الان اتضح لكم الجوانب ديال السماء، راه خليت اللون اللي درت في الخلفيه. الان غنبدا نوزع في اللون الابيض والاصفر باش ندير اضاءه ونبين السحب والانعكاس ديال الاضاءه في السحب. ولاحظوا هذا اللون راه غيعطي الفارق في الوان السحب في السماء، غيعطي فارق كبير. نوزع دائما على الجهة اليمنى ونترك الجانب الايسر، يعني فيه ظل. الضربات ديال فرشاة الانجولو خاطفة كيف ما كتشوفوا بسرعة، لان هاد الحركات السريعة ديال الفرشاة هي اللي كتعطيني الموتيف اللي كيبين ليا الواقعية والشكل الواقعي. غنزيد نخفف اللون بإضافة الأبيض، لأنني درت في الأول الأصفر والأبيض، وغنزيد الأبيض مرة أخرى باش يبان متدرج. ولاحظوا كيفاش غادي نوزع الانعكاس الضوئي في السحب بضربات هنا وهنا وهنا باش نحاول ندير واحد تشتت ديال السحب. ثم نضيف اللون الأبيض مرة أخرى باش يبان التدرج. وكتشوفوا كيفاش بان التدرج بسرعه رائعه. لتحت غندير لون الاحمر والاصفر والابيض والبنفسجي باش نبين كذلك واحد التنوع لوني ديال السحب. انعكاسات ضوئيه كاينه في السحب كيديرها الوقت، تصوير الوقت ديال المنظر الطبيعي. دائما الانعكاسات رهينه بالوقت ديال الصوره اللي كنرسموا عليها. نعاود نضيف لون الظل على الجوانب باش ندعم كذلك لون الظل وتبقى لي مساحه. ضفت البنفسجي على اللون الزيتي اللي درت في الاول، وبان الشكل العام ديال السحب. الان غادي نبدا نرسم في الجبال نفس اللون ديال السماء، ولكن قويته، يعني اللون الازرق والبنفسجي والاسود والابيض، ونحاول نضيف ليه شيء من اللون الزيتي
مرة أخرى باش يعطيني هاد الدرجة خفيف فقط، لأنني ما دمت درت ألوان السحب زيتي، لون زيتي، ضروري كل هاد العناصر اللي كتشوفوا فيها كلها غادي يكون هاد اللون داخل في التركيبة ديالها، ولكن بكمية قليلة، ويبان الفارق في اللون، يعني يبان أزرق. لاحظوا من بعد مني غادي تبنى المنظر الطبيعي في الأخير غتشوفوا الانعكاسات الضوئية كيفاش بانوا فيها الألوان، يعني متجانسة ما بين كل عنصر، يعني السحب، الجبال، الأشجار. الآن غنبدا نعطي إضاءة لهاد الجبال، نفس الطبقة ديال اللون ضفت عليها الأبيض باش نبدا نعطيها في الإضاءة من الجوانب. وشوفوا بالضربات ديال فرشاة الأنجولو كيفاش كيتحدد اللون ديال الإضاءة. ثم نمشي للجهة اليمنى، دائما غنمشي نلعب بنفس الطبقات ولكن نغير. ضفت هنا اللون الأخضر والأصفر والأبيض مرة أخرى على نفس الطبقة. لاحظوا كيفاش تغير اللون، ولكن كنلاحظوا بأن اللون راه فيه نفس الألوان الأخرى ديال اللون اللي قبل منه. كنغير بإضافة لون جديد، ولكن التركيبة هي إضاءة على الجهة اليمنى بإضافة الأصفر على نفس الطبقة والأبيض. ضفت الأصفر على هاد التركيبة ديال الجبل اللي درت في الظل والأبيض، ثم نعاود الأبيض فوق الطبقة ونخفف به. عملية ساهلين، ولكن نضبط غير الأبعاد ديالي فقط باش تبان لكم العملية سهلة. وهاد الجبال كلها راه في الخلفية. من بعد غنبدا الآن في التفاصيل ديال الجبال اللي في مقدمة الصورة. اللون الزيتي يعني الأسود والأخضر، أو الأسود عفوا والأصفر. شوفوا الأسود والأصفر كيفاش كيخلق لنا هاد الدرجة ديال اللون. تقريبا راه نفس لون السماء، ولكن لون السماء ضفت ليه الأصفر والأبيض بقوة باش بان خفيف على لون الجبال. لون الجبال عطيتهم اللون الأسود بقوة، وغادي نحاول نغير هنا طبقة اللون في هذا الجبل. شوفوا كيفاش غنلعب باللون بفرشاة الأنجولو. اللون في الأول درتو خفيف، من بعد لتحت غنعطيه عمق بإضافة الأسود، لأن دائما لتحت ديال العناصر اللي في المنظر كتكون مظلمة، كتنعكس عليها العناصر اللي كتكون مقابلة لها أو بجانبها بحال الأشجار تحت. العمق والظل ديال الأشجار دائما كيعطي ظل تحت الجبل. وخاص في اللون مني نبدا نوزع في اللون تكون هاد المسألة هادي نحترم فيها الظل على الجوانب ديال العناصر في المنظر الطبيعي. الآن ضفت اللون الأسود مرة أخرى على الجبل اللي بديته في الأول، ونبدا نوزع في الإضاءة. غندير نفس اللون اللي درتو في ألوان السحب، الأصفر والأبيض مع قليل من الزيتي، لون الزيتي اللي فيه الأسود والأصفر. علاش؟ لأنني دائما راه كنمشي بالتركيبة ديال الألوان نفسها، ما نخرجش عليها باش يكون انسجام لوني في المنظر. بالتالي ناخذ الواقعية ونحضر الواقعية في الرسم ديالي. نفس الطريقة غنديرها في الجبل الآخر. نحاول نخلي فراغات ديال لون الظل في الجبل، ثم نخفف بإضافة اللون الأبيض على نفس الطبقة اللي هي الأصفر والأبيض. ولاحظوا كيفاش كنجر بفرشاة الأنجولو ونحدد التفاصيل ديال هذا الجبل على الجهة اليمنى فقط. أما الجهة اليسرى غادي نحاول ندير واحد الانعكاس ضوئي خفيف، ما نخففش فيه اللون، ما نعطيش إضاءة قوية للون بإضافة الأبيض، ولكن دائما نخلي واحد العمق في اللون رغم أنه انعكاس. ثم غتشوفوا الآن من غنبدا نعطي في الإضاءة ديال لون الظل على الجهة اليسرى. غنضيف اللون الأبيض مرة أخرى على الجهة اليمنى باش يبانوا انعكاسات ضوئية ويتعزل الجبل. لاحظوا الآن بفرشاة الأنجولو مسطحة غندير لون زيتي قوي. لاحظوا الطبقة راه ما كتشبهش الطبقة اللي على الجهة
اليمنى ضروري، لأن هاد الجهة اليسرى ظل والجهة اليمنى ضوء، لذلك نحترم هاد المسألة باستثناء بعض الانعكاسات الضوئية بحال هادو درت فيهم البنفسجي والأبيض والزيتي. ثم نعطي عمق للتشققات اللي كاينه في الجبل بإضافة الأسود. ولاحظوا كيفاش غنحترم الظل ديال هاد التشققات، لأن ملي غنبدا نحدد الآن في المعالم ديال الجبل غتوضح الواقعية في الجبل، وغيخرج الجبل كأنه حقيقي، لأن التفاصيل دائما خصني نعطيها المقدار ديالها. الظل نعطيه المقدار ديالو، درجة اللون ديالو، والتوزيع ديال الأماكن ديالو، باش دائما نحظى بالواقعية وما نسرعش. دائما كنصحكم ما تسرعوش في الرسومات ديالكم. إلا ما كملتش اللوحة اليوم نخليها حتى الغدا ماشي مشكل، لأن إلا ضيعتي يعني ضربات في اللوحة كأنك ضيعتي اللوحة كلها. كل ضربة عندها معنى كبير وعندها قيمة كبيرة في اللوحة، وما تحتقروا حتى ضربة في اللوحة ديالكم. على الجهة اليمنى درت اللون الأسود والأزرق والبنفسجي والأحمر، ولاحظوا درجة اللون ديال الظل. ثم في الضوء درت البنفسجي والأزرق والأبيض مع الأسود، ودرت فوقو تاني اللون أصفر مع البنفسجي والأبيض. نبدا نجر بجرات بفرشاة الأنجولو. لاحظوا التفاصيل ديال الضربات بإضافة اللون الأصفر أوكر باش نحدد دائما الانعكاس ديال الجهة اليسرى. الجهة اليسرى فيها الجبال فيهم الأصفر، غنعطيهم الانعكاس للجهة اليمنى. بالتالي رغم أن اللون ديال الجبل كيختلف على اللون الآخر، ولكن الانعكاس راه حاضر. ثم غندير نفس الطريقة اللي درت في الجبل على الجهة اليسرى، يعني إضافة الأسود باش يبان العمق. غندير ضباب ما بين نقطة التقاء الجبل والأشجار باللون تقريبا. راه هاد الانعكاس أو الضباب عفوا بنفس لون الجبال اللور، يعني بالأبيض والأزرق والبنفسجي، ولكن كنغلب اللون الأبيض باش تبان ضباب. علاش درتو في هاد النقطة ديال التقاء اللون مع المساحة اللي بقات فارغة؟ لأنني لا درت اللون بديت في اللون وبغيت ندير الضباب غادي نخرج على الألوان الأخرى، لذلك غنديرو باقي ما لونش باش مني نبدا نلون راه غيبان التحديد ديال اللون على الضباب مباشرة. ثم غتشوفوا هاد العملية دائما ندير الفراغ، نملأ الفراغ الأول ثم أو عفوا ندير الضباب ثم نملأ الفراغ الأول. اللون الأزرق والبنفسجي والأخضر والأبيض غادي ندير به جزء من أشجار على الجهة اليمنى، ثم على الجهة اليسرى غندير أشجار، سلسلة ديال الأشجار تحت الجبل بالأسود والأصفر والأخضر. ولاحظوا الدرجة ديال اللون، غنخفف اللون لتحت في التلال بإضافة الأصفر. لاحظوا كيفاش غيتغير اللون من الفوق لتحت، تغير باين واضح، لأن لتحت كاينة تلال غتكون معشوشبة، والفوق كاينة أشجار وغابة بعيدة غيبان فيها اللون عميق. على الجهة اليمنى درت البني ودمجته مع الأخضر باش ندير أحجار وصخور لتحت بجانب هذه البحيرة. ولاحظوا الألوان كيفاش كتنسجم. دائما نحاول نحافظ على التركيبة اللونية في المنظر. غادي نوزع الآن اللون الأسود والأخضر والبني تحت الغابة باش يبان عمق ديال اللون ديال الظل، ويبان الفرق ما بين الغابة والتلال لتحت. لاحظوا كيفاش بان الفرق، مجرد ما ضفت لون غامق بان الفرق ما بين الغابة والتلال. ثم على الجهة اليمنى واليسرى مباشرة تحت الجبال غندير أشجار وتلال وحشائش راه مختلفة في اللون، فيها الانعكاس ديال اللون الجبال اللي في الخلفية بإضافة البنفسجي والأزرق
الان غنبدا نعطي اضاءه للاشجار ديال الغابه بالاخضر بفرشه الانجولو. ديما ندير الاضاءه على الجهه اليمنى والجهه اليسرى نخلي فيها جزء، ولكن ما نكتلش الالوان. نحاول نصنع موتيف ديال الاشجار متداخله، كيبقى جزء منها مظلم وجزء منها مضيء، وهذه هي العمليه السهله. ولاحظوا كيفاش كنسالي بسرعه. علاش؟ لانني كندير تقريبا 2 مراحل، كنوزع الظل وندير الضوء ونبدا ندرج في اللون. هذه هي الطريقه. خاصني نحافظ على الابعاد فقط. راه مشكلة كثير من الاحباب هي دقه الابعاد، ونصحت فيها بزاف ديال الفنانه ما تقبلوش النصيحه ديالي، ولقاو بان هاد المساله راها مهمه وفارق في المنظر الطبيعي. مني نحترم الابعاد ديالي في المنظر راه كتخرج النتيجه واقعيه. بطبيعه الحال نختار اللون ونوزعه بدقه وهكذا. لاحظوا كيفاش وزعت الان الالوان. اللون الاخضر لتحت درته فاتح، الفوق درته غامق، والتوزيعه ديالو درتها نفس الطريقه، توزيعه غامقه الفوق وتوزيعه فاتحه لتحت، وتغير المنظر تماما. لتحت غنوزع اشجار باللون بني واسود، ثم ندير جذوع باللون بنفسجي وازرق وابيض، وبفرشاة لسان الطير لاحظوا ضربات رقيقه جدا غتحدد لي الجذوع من الجوانب. وشوفوا كيفاش كندير الضربات ديال الجذوع الرقيقه في المنظر ديالي. ثم غنضيف اللون الاسود، ندير فيها جذوع كذلك اللي غتبان واضحه وقريبه. ندير شجره والجذع ديالها في الجانب ديال الغابه والتلال باش تبان كذلك. نوزع عليها الاوراق ديالها باللون اصفر وبني واخضر واسود. على الجهه اليمنى غندير نفس الطريقه اللي درت في الجهه اليسرى، ولكن غنغير اللون. الغابه ديالي والاشجار باللون اسود وازرق واصفر. هنا عندي لون ضفته اللي هو الازرق، ما كانش في الجهه اليسرى. وعلاش؟ لان كيف ما قلت راه الانعكاس كيتحول بتحول العنصر. مني كيكون في منظر جهه كيكون فيها لون وجهه اخرى كيكون فيها لون، ولكن التركيبه اللونيه راه كلها نفسها، كنضيف غير لون فقط او كنقص لون. لاحظوا على الجهه اليمنى كذلك ضفت اللون البني باش تبقى الاشجار غامقه. لتحت درت البني في الصخور، ونوزع الاخضر والاصفر والبني على التلال. هذوك الوان ظل نهيئه. شوفوا الفارق ما بين لون الصخور لتحت ولون التلال اللي غتكون معشوشبه. هنا غنبدا نوزع في الاضاءه على الاحجار اللي بجانب البحيره بالاصفر والابيض والبني والبرتقالي. غندير تركيبه لونيه متنوعه على الصخور، ثم نعطي اللون الابيض بفرشاه الانجولو كاضاءه على الجوانب. ولاحظوا كيفاش غنضرب الجوانب بخفه وبرشاقه، غيبان اللون واضح وبين. ثم تحت الغابه على الجهه اليمنى غنوزع لون بني ورمادي، ونبدا نعطي الاضاءه بفرشاه الانجولو للاشجار من الجوانب. على الجهه اليمنى دائما تبقى الجهه اليسرى فيها الظل، نفس الطريقه اللي درت على الجهه اليسرى. ثم نبدا نعطي اضاءه كذلك الشجره اللي درت على الجهه اليسرى باللون الاخضر. وحتى اللون الاخضر تا هو كنوعو، كنضيف ليه الاصفر ونعطيه الابيض وندير ليه تدرج خفيف باش تبان يعني تنويع ديال الالوان في نفس الزاويه. ولاحظوا الان غندير الجذوع باللون الازرق والبنفسجي والابيض بنفس الفرشاه لسان الطير ونفس الدرجه ديال السمك اللي درت على الجهه اليسرى غنديرها على الجهه اليمنى. الاضاءه الان باللون اصفر اوكر واخضر للجهه اليمنى. لاحظوا اللون كيفاش غيرته، راه حتى الاشجار واشكال الاشجار حتى هي كتغير. راه ما يمكنش مثلا ندير نوع واحد في المنظر، راه كل منظر
كيعطيك اشكال مختلفه ديال العناصر. ونوزع جذوع الان باللون اسود وبني. لاحظوا كيفاش كنوزعها ما بين الاشجار، وفي الاخير غنعطيها اضاءه باللون ابيض واصفر بجرات فرشاة لسان الطير الجوانب. الان غنعطي اضاءه لهذا المروج اللي كاينه تحت الاشجار بفرشاة المروحه، وغادي ندرج اللون باضافه الاصفر، درتها بالاخضر الزيتي مع خليط من البني، ثم غندير البني الان ودرت الاصفر والابيض، وغنوزع اللون الابيض كضربات غتبين لي بعض الورود واحجار فوق التلال. لتحت هاد الاحجار غادي نوزع عليها البني كاضاءه. غندير الدرجه الاولى ديال اللون ونعطي درجه ثانيه على الجهه اليسرى. غنوزع اضاءه خفيفه في الانعكاس ديال الظل، ولكن على الجهه اليمنى غندير اضاءه قويه. ثم غتلاحظوا كيفاش غيبان الفارق. نبدا نوزع الان في الاضاءه، اضاءه فيها لون زيتي مع بنفسجي وابيض. الان غنبدا نوزع في لون هاد البحيره، نفس اللون ديال السماء ولكن باضافه الازرق. اللون ديال السماء راه مقوي فيه البنفسجي مع الابيض، ولكن اللون ديال البحر او البحيره درت فيها الازرق اكثر، ازرق وبنفسجي وابيض. لاحظوا اللون الجوانب هنا غندير الاخضر والازرق والبنفسجي والاسود، لان الجوانب كيكون فيها ظل وانعكاس ديال العناصر اللي فيها اشجار والمروج. نعاود نضيف الاسود والاخضر والازرق على الجوانب، ولاحظوا كيفاش غندير الانعكاس ديال الظل في البحيره بالفرشاة العريضه. كذلك الجهه اليمنى غندير فيها الانعكاس الضوئي او عفوا الانعكاس ديال الظل باللون الاسود والازرق والاخضر، ثم الازرق غنخففو بالابيض وغنديرو تدرج. شوفوا كيفاش كنحاول دائما نبدا بمراحل، نبدا بتدرج. بديت من الفوق من السماء وجاي وكنرسم في العناصر. الوسط غندير لون ابيض واصفر اوكر باش يكون لي انعكاس هنا في هذه الزاويه متمركز ديال لون السحب. للجوانب ديما اللون الازرق والبنفسجي والابيض. وهاد الالوان غتداخل ضروري في حركه ديال المياه اللي غتشوفوها من بعد. غنوزع فيها اللون الابيض ويبان اللون داخل في اللون. شوفوا الجهه اليسرى كيفاش داير اللون، وشوفوا الجهه اليمنى كيفاش داير اللون، شوفوا الوسط كيفاش داير اللون. ولكن راه نفس التركيبه ديال الالوان تقريبا. ضروري كندخل جزء من اللون في منطقه. هنا هاد الانعكاس اللي كنرسم فيه الان ديال اللون الزيتي متدرج غيكون ديال باخره، سفينه غتكون الوسط، سفينه قديمه غتزين لي هذا المنظر الطبيعي ديالي. ثم غندير لي انعكاس ديال الظل ديال الصخور في المياه باللون اسود وبنفسجي واخضر وازرق وبني. تحت لاحظوا راه تركيبه ديال الالوان ما سهلاش، ولكن دائما غادي نشوف الجوانب ديال الجهه اللي كندير فيها الانعكاس كيفاش دايره في الالوان. ندرس الالوان كلها ونخرج لون واحد نديرو يكون ظل. على الجهه اليمنى ما بين هاد التلال غادي ندير لون رمادي وبنفسجي وازرق اللي غيبين كذلك الانعكاس ديال الظل ديال الاشجار. وسط غادي ندير امتداد ديال هذاك اللون باش يبان كذلك الجهه منعكس عليها الظل، لان غتكون سفينه تما ضروري. لتحت غنوزع نفس اللون ازرق وبنفسجي واخضر واسود وابيض. ثم ندير شجيرات على الجهه اليمنى. وهنا اللون البني لون اسود واحمر واصفر اوكر. شوفوا واش عطانا الان. غنديروا لون عمق ديال هاد التلال غتكون مزينه بصخور من الجوانب،
الصخور غادي ندير نفس اللون ولكن نضيف عليه الاسود باش يبان قوي. غتشوفوا الفرق. غندخلو في هاد المروج اللي غتكون هنا، تبان الصخور مزينه. هاد المروج وغتبان في مقدمه الصوره رائعه. غنعطيها الاضاءه ونزين بها المنظر كيف ما غتشوفوا من بعد. ثم الان باللون بني، نفس اللون اللي درته في هاد التلال اللي كتشوفوا، باش نرسم السفينه بدون تخطيط. حاول ترسم السفينه وندير بها التفاصيل ديالها، الاعمده والركاب ديالها. سفينه قديمه بطبيعه الحال، لان المنظر حتى هو بالوان كلاسيكيه، وهذه الالوان الكلاسيكيه جميله جدا في المناظر الطبيعيه. ننصحكم بها، وحتى في التداول راها سهله، لانها كتعتمد تقريبا على اللون الاسود في كاع المراحل، لان كيعطينا لون ظل. شوفوا كيفاش اللوحه مرسومه بدقه متناهيه، فيها الوان يعني كلاسيكيه دافئه رائعه. غنوزع اللون الزيتي مع اللون اصفر اوكر، ثم ندرجه باضافه الابيض وندير لون هنا فاتح، ثم نعاود نوزع لون اصفر بضربات ديال فرشاة الانجولو، او عفوا فرشاة المروحة اللي غندير به حشائش. لاحظوا غنوع اللون، ندير كذلك الاخضر والابيض، ندير به زهور وورود وبعض التفاصيل اللي كاينه هنا غتزين ليا هذا المنظر. ثم اضاءة للصخور والاحجار باللون الزيتي مرة اخرى في البنفسجي على الجهة اليمنى بفرشاة الانجولو. شوفوا الضربات الخفيفة اللي كنعطي لهاد الصخور من الجوانب، ما كنكترش وما كنقويش بزاف ديال الخدمة. ثم غنضيف اللون الابيض على الزيتي باش ندير طبقة اخرى نخفف بها، وندير لون بني عفوا على الجهة اللي فيها الظل ديال الصخور باش نقوي اللون، ونعطي اضاءة مرة اخرى للجوانب ديال الصخور. ثم غنمشي لهاد الجهة اللي فيها الصخور باش نعطي ظل. الباخرة كذلك نرسم لها الانعكاس ديال الظل ديالها في المياه ديال الأعمدة بلون زيتي وبني. رسم الأشرعة باللون أصفر أوكر وأبيض وفرشاة الأنجولو. شوفوا التوزيعة ديال هاد الأشرعة اللي غتبين لي السفينة. نعطي إضاءة بتخفيف اللون بالأبيض، نفس اللون يعني الزيتي والأبيض، نخففو من الجوانب، نديرو الوسط كذلك، وندير ليه ظل. ندير لون زيتي قوي الآن بإضافة الأسود على الجوانب. راه درت إضاءة، درت اللون أولا الأصلي اللي هو الزيتي خفيف، درت الإضاءة ديالو من الجوانب ودرت اللون ديال العمق ديالو. ثم نبدا في التفاصيل اللي غتكون أعمدة وخطوط خيوط اللي غتكون شادة الأشرعة باللون البني اللي فيه الأسود والأحمر بطبيعة الحال. فرشاة لسان الطير رقيقة غتعطيني الدقة في التفاصيل. ولاحظوا كيفاش غندير هاد الأشرعة. ثم غنمشي للسفينة، غنبدا نعطيها إضاءة باللون بني. لون بني يعني أحمر وأسود، وخففته باش يبان خفيف ويناسب ليا اللون الأسود. ثم غندير لون أصفر أوكر غنضيفو فوق اللون البني. شوفوا الإضاءة اللي عطا، ونبدا نجر في أشرعة باللون بني خفيفة. لسان الطير، الفرشاة ديال لسان الطير راه كتعطي الرأس ديالها رقيق جدا، كيبين ليا الجرات ديال خيوط الأشرعة رائعة كيف ما كتشوفوا. وكنخفف اللون البني بإضافة الأصفر مرة باش نعطي كذلك الانعكاس الضوئي في الخيوط وما يبانش لون واحد. نحاول نخلف الخيوط ونغير الاتجاه ديال الخيوط بفرشاة المروحة، اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض. ندير أمواج لتحت بجرات ديال فرشاة المروحة، ثم اللون الأبيض من الفوق، ونجر بجرات على الجوانب بفرشاة المروحة.
اللي غتعطيني بعض التفاصيل ديال الامواج والانعكاس الضوئي. غنختم بالسكين، السكين واللون الابيض، باش نعطي الانعكاس الاخير لهاد البحيره، الصخور ديالها والاحجار والسفينه والجوانب ديال التلال. بهاد الخطوات نكون نجزت المنظر الطبيعي. نتمنى تكونوا استفدتوا وتمتعتوا بهذا المنظر والجمال ديالو، وخديتوا بعض التقنيات الجديده وبعض الاسرار الجديده اللي غتنفعكم في رسوماتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك ومشاركه هذا الفيديو بين الاحباب والاصدقاء. تحيه طيبه لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.